سينا خط احمر، سينا خط احمر، سينا خط احمر، وبقولها تاني وتاني، واللي يقرب من سينا على نفسه هو الجاني، واللي يقرب من سينا على نفسه هو الجاني، على نفسه هو الجاني. شعب فلسطين المناضل على وطنه الغالي بيغير، مش هيسيبها للمحتل ولا يقبل التهجير، مش هيسيبها للمحتل ولا يقبل التهجير، ولا يقبل التهجير. الشعب المصري كله واقفين مع الرئيس في اي قرار هياخده ضد الكيان الخسيس، في اي قرار هياخده ضد الكيان الخسيس، ضد الكيان الخسيس. امريكا بلد الحرية اللي في ايديها الحل، شايفة العدوان بعينيها وبتساند المحتل، شايفة العدوان بعينيها وبتساند المحتل، وواقفة مع المحتل. ده حرب إبادة يا سادة على شعب بأكمله، والوضع صعب جدا ومحدش يقبله، والوضع صعب جدا ومحدش يقبله، ومحدش يقبله. ضربوا المستشفى في غزة وبشكل عنيف وشديد، أطفال بريئة ماتوا و800 شهيد، أطفال بريئة ماتوا و8000 شهيد، و8000 شهيد. اللي بيحصل ده جريمة مع سبق الإصرار، بالليل صواريخ وكنابل والصبح ضرب نار، بالليل صواريخ وكنابل والصبح ضرب نار، والصبح ضرب نار. ده إرهاب عيني عينك ولعبة بيلعبوها، عايزين يقضوا على الشعب والأرض يحتلوها، عايزين يقضوا على الشعب والأرض يحتلوها، والأرض يحتلوها. كلنا شفنا المجزرة والصورة واضحة وكاشفة، قتلوا الأطفال والناس ودمروا المستشفى، قتلوا الأطفال والناس ودمروا المستشفى، ودمروا المستشفى. أمريكا بلد الحرية طلعت بتاع شعارات، وواقفة مع المحتل وجايباله طيارات، وواقفة مع المحتل وجايباله طيارات، جايباله طيارات. الشعب المصري كله صغيرين وكبار، احنا في ظهرك يا ريس ومعاك في اي قرار، احنا في ظهرك يا ريس ومعاك في اي قرار، ومعاك في اي قرار. انا خميس شعبولة يا كيان مجرم وعميل، والغنوة دي كتبها لي برضو اسلام خليل، الغنوة دي كتبها لي برضو اسلام خليل، برضو اسلام خليل.